يا عم رحمة الله. ما حدا. أهلين، خير إن شاء الله. خاي جيت لعندك عشان اليوم. ليش اليوم؟ يوم سبت، إيش في ليك؟ عشان موعدنا. إيش موعدنا؟ شو المناسبة؟ ليش؟ عيد حب يعني؟ لا والله ما بس. رو رو رو، يلا يلا. يلا خليه خليه شوي. يلا يلا على السريع على السريع. لو هيفا شغال بتقصه. لا لا لا، يلا يلا. لا بتقصه. عيده يا أخي. ليه؟ تعال. نعم انا ضحكت. يا سكينة. خويي. هلا خويي. علي علي روح شلون ساعتين. والله الحمد لله. ممكن التليفون. ايوه يعني بالنادي بدي اخليك تصير مدير. على راسي والله. لك حبيبي. هاي داد هاي قلناها نحن. لك ايش ما بديش قلناها. قلناها. ايه تبدأ اللي كمان. ايه يا ابو صياح نسيته والله نسيته. الو اهلين يا ابو صياح، ايش صار معك؟ شو؟ شو هيك بصير معك انت وهدول؟ على كل حال لا بس انا لو محلكم إيه انا بدي اسوي فيه وينك العجايب؟ انت لا فاهم الله اسكت، لا تمرك تعبر لي. خليك دلوع على المضافة ما تجوا ما انتوا واخل. دليتوا انتوا على المضافة ماشي. لا تحكوا لي شيء عني عن بطولاتي خالص، عيفوه. خليه خليه يجاورني وينك عن الفخ لحاله. لك شلون بضرب كرة عليكم هناك؟ شلون بضرب كرة؟ خليه خليك عيفه عيفه بس توقفوا معاه. الله يحميك. ايش تشتغل اخوي؟ ايش بشتغل؟ ايه. لك بس سؤال. لا والله يا عم بس ايه عم بيتي بركي استفاد منها والله عجبتني يا ابن عمي. والله بشتغل بمعمل شطي مطي. والله حلو. حلو والله حلو. لهون جي على تضحك. يا زلمه على عينيك ما خلصنا منك. قاعد انه Be drops out.